واط إسحاق بومدين. صباح الخير سيدي. صباح النور، السلام عليكم. إذا بداية تعزينا الخالصة لكل عائلة بومدين إثر استشهاد ابنها. إنا لله وإنا إليه راجعون، شكر الله سعيكم. نعم، إذا سيد بومدين، هل من تفاصيل أكثر حول هذه الحادثة؟ أولا بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد أشرف المرسلين. نعم. أولا نعزي أنفسنا في فقيدنا حميد بومدين، ونعزي إخوتنا الذين لاقوا حتفهم في هذه الجريمة النكراء. للعلم أن حميد هو الابن الوحيد لدى والديه، هو أب أولا لتسعة أيتام وزوج لأرملتين، ولديه زوجة أخرى مطلقة بولد. يعني هذه العائلة الآن تعتبر منكوبة. نعم. التفاصيل تقريبا الخبر نزل علينا كالصاعقة، كان فاجعة أليمة وحسرة عشناها في الأول. في بدء الأمر في الحقيقة لم نستوعب الأمر، وقمنا ببعض الاتصالات حتى نتأكد من الوفاة، لكن سرعان ما تناقلت صفحات فيسبوك فيديوهات تعرفنا على الشاحنة الصفراء، حيث تأكدنا من عملية القصف هذه. نعم، لكن هل وردتكم تفاصيل أكثر حول هذه العملية الجبانة للمغرب؟ والله التفاصيل نعرفها من تاريخ المرحوم رحمه الله. هو سائق لشاحنة ذات عربة ينقل البضائع إلى موريتانيا، يعني وهذا العمل يوزعه منذ مدة وليست هذه المرة الأولى. هو سائق منذ 20 سنة أو أكثر، يعني أنا على حساب وشفيت سائق أكثر من 20 سنة. نعم. في الرحلة هذه عندما دخلت وراب، يعني تقريبا الحدود، فقاموا بقصفه. بمجرد قاموا بتوقف الشاحنتين في جانب الطريق لأخذ وجبة الغداء والصلاة طبعا، فتم قصفهم مباشرة بدون إنذار، بدون أي إنذار أو يعني كانت جريمة، صراحة جريمة في حق الإنسانية والإسلام. نعم. إذا ماذا عن أصدقاء المرحوم؟ والله كما قلت لك هو تقريبا الابن الوحيد لدى والديه، يعني نحن أبناء عمومته يعتبرنا إخوته وأصدقائه في نفس الوقت، حتى أبوه يعتبره صديق. يعني كانت صدمة كبيرة عشناها صراحة. نعم. إيه. نعم، ربما رسالة أو نداء لعائلة بومدين. والله الرسالة يعني تقريبا كانت من بيان رئاسة الجمهورية. هو تقريبا هو الرسالة لنا في الحقيقة الأمر، ورسالة لعائلة بومدين. كان تقريبا دفعة معنوية لأسرته، وتأكيد موقف الدولة ليد العون لهذه العائلة. يعني كي تقولي 9 أولاد يتامى شيء كبير، وزوجتين أرملتين شيء كبير، مش سهل، ليس سهل. نعم، إذا شكرا لك سيد إسحاق بومدين على كل هذه التفاصيل. نعيد ونجدد تعزينا الخالصة لكل العائلات وعائلات الأبرياء الثلاثة الذين اغتيلوا في هذا الهجوم الهمجي للمغرب. إذا مشاهدينا فاصل إشهاري ونعود.